السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فما سوء والناس الكل مرحبا بكم. سويا لي بينفونو. عسلامة بالناس الكل، عسلامة بعشاق الإعلامية. مرحبا. فما سوء الناس الكل جو بونس. واضح. ألو. واضح أوكي. مرحبا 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 أوكي. مرحبا بكم عسلامة. مرحبا سويا لي بينفونو. مرحبا بكم في بلاتفورم المربي. إن شاء الله معرفة طيبة. لاباس الحمد لله، ربي يوفقنا جميعا وربي ينجحكم وإن شاء الله تستمتعوا برحلة الإعلامية معي. اوكي بسم الله. En première année عملت انفورماتيك، دوزيام اني ان شاء الله لاباس لاباس. دوزيام اني عملت انفورماتيك، تروزيام اني عملت انفورماتيك. بريف ماذا بيا ان بتي مو كل واحد يقول لي شنو احوال الانفورماتيك اون تروزيام اني باش نعرف جوست ناخذ فكره على البوبليك اللي انا باش نخدم معاه ان شاء الله. ان بتي مو افوك لا في سيل فو بلي في سافيس يعيشكم. خلينا نبداو رحله العالميه ان شاء الله. ما توصل لاباس. انا كنت دوزيام انفو. مرحبا. ديجا كملت بروجرام باك. بسم الله ما شاء الله. كملت بروجرام باك. مرحبا. يعني سافا. انا بنتك مسيو نور تكابري. مرحبا عسلامة عسلامة. مرحبا يا نور. مرحبا. اوكي به مسيو انا نعاود. مرحبا مرحبا. tu as bien fait d'étudier l'informatique قبل الباك خاطر تبدل البروجرام. مرحبا. لاباس لاباس. اوكي سافا. البروف اللي خرانا عاود لنا نتاع الدوزيام مكمل تروزيام. يعطيه الصحة ويبارك له. انا باش سافا به باهي. اوكي انا باش نبدا البروجرام تاعنا ان شاء الله في الخدمه تاعنا باش نعمل ان بتي رابيل اسكو فوز افي فيو اون تروازيام اني. بار لا سويت نبداو رحله البكالوريا مع بعضنا، رحله الابداع والامتاع. به باش نبداو بار لي ستركتور دو دوني. لي ستركتور دو دوني شنو هما؟ باش نعملوا بيهم نشوفوهم مع بعضنا بتي تابتي. حضرت مانيوال دو كور ان شاء الله يعاوننا وان شاء الله نستمتعوا مع بعضنا. انا نقول في الانفورماتيك خاطر انا بروف انفورماتيك بيان سور. هي جيمناستيك دو سيرفو. اش معنى جيمناستيك دو سيرفو؟ نوتر سيرفو يدور ويخمم ويفكر ويبدل ويزيد ويعمل ويستمتع. ما حبش يهدم. ميكرو نتاعك انت ولا نتاعي انا؟ نتاعي انا جو بونس سافا. غفران. حاجتك بالميكرو. اوكي حاجتك بالميكرو. اوكي مرحبا. غفران عطيتك الميكرو. مرحبا بك غفران. مرحبا عسلامة. الو غفران. هزيت يدك حليتك الميكرو. ميكروك محلول تنجم تتكلم. مرحبا. نحيت يدك تو بطلت. اوكي بروبليم. اذا فما اي مداخله نزيتي با دو لوفي فوما. به نبداو نخدموا على رواحنا. ونكونوا الفوا مرحبا بكم. نستمتعوا مع بعضنا ان شاء الله. بيتون فير لو باك. شنو هو البيتون وشنو نعملوا به وش يصلح البيتون؟ البيتون يا جماعه est un langage très sophistiqué. est un langage utilisé au niveau de plusieurs domaines. Il est très intéressant à étudier ce langage de programmation. والحمد لله الوزاره نتاعنا فكرت في الفورماسيون تاع نو شير زيليف وقررت اني باش تعمل البيتون او نيفو دو ليسي. هو نورمالمون صافي دي زاني انه يتقرا في الفاكولتي. الحمد لله نو شير زيليف ولا محظوظين يقراو في البيتون او نيفو دو ليسي. به باش نبداو بلي ستركتور دو دوني بتي تابتي با با نبداو مع بعضنا وبعد نستمتعوا ان شاء الله في الخدمه بالبيتون وبغير البيتون ان شاء الله. Qu'est-ce qu'une variable?
Une variable est un espace mémoire dans lequel il est possible de mettre une valeur. كما تعرفوا mes élèves, le mémoire de l'ordinateur est formé par des lignes et des colonnes. L'intersection des lignes et des colonnes forme une case, ce qu'on appelle une case mémoire. Case mémoire. Dans cette case mémoire, on peut enregistrer des valeurs. Des valeurs de quel type? Entier, réel, caractère, chaîne de caractère et booléen. Il y a d'autres types, je vous montrerai plus tard. Une variable est une donnée de votre programme stockée dans votre ordinateur. C'est un code alphanumérique que vous allez lier à une donnée de votre programme afin de pouvoir l'utiliser à plusieurs reprises et faire des calculs avec. شو معناه؟ الكاز ميموار هذه قلنا اللي باش تحط فيها فالور عندها بوسيت ان نون. سو نون احنا نعطيوه للفاريابل نتاعنا احنا نسميوه. النوم تاعنا لازم يكون الفا نوميريك. اش معنى الفا نوميريك؟ يكون دي لتر الفابيتيك اي او دي شيفر. اش معناها؟ نجم انا كاز ميموار هذه نسميها اكس. حاجتي دون اوتر كاز ميموار نسميها باغ اكزومبل اكس 1. Bien sûr, x1, x ou 1 doit être adjacent, lié ou bien séparé par la touche 8 du clavier, séparé par un tiré bas. Aucun problème, la notation, je n'écoute rien. Mohamed Hamza. Ben, شباب, je pense الناس الكل تسمع فيا ولا؟ الناس الكل نسمع. اوكي. شنو هي الكاركترستيك؟ الكل فاريابل. لو جيتك يا بابا لحظه بركه صاحبنا مش يسمع فينا. باي استناني. اوكي. محمد حمزه شوف الميكرو نتاعك يا بابا. شوف الميكرو نتاعك داكشي مسكر ولا عاود ديبرونشيه وعاود برونشيه. محمد حمزه الو. محمد حمزه تسمع فيا؟ الو حول محمد حمزه. مش يسمع فيا جو بونس. محمد حمزه اتون كلافي يعيشك. خلينا نشوفك تسمع ولا لا. يا محمد حمزه عايش لي ولدي خلينا نفهموا بعضنا. شوف لي الميكرو نتاعك باش نواصلوا نخدموا على رواحنا. محمد حمزه يعيشك. محمد حمزه الو. لا ما خرجش محمد حمزه مازال معانا لكن ما خرجش لكن مش يسمع فيا. اوكي محمد حمزه ترجع يشوفنا وتو جاوبنا هو. نواصل. اون كاد بزوان يعمل ان بتي ميساج. نواصل. قلنا اسم الفاريابل نسميوه احنا اسم الفاريابل نجم نسميه احنا يكون الفا نوميريك. قلنا فيه دي لتر اي او دي شيفر دي سامبول لا. il doit commencer toujours par une lettre. Déclaration d'une variable au niveau de l'algorithme. هذا شفناه en deuxième année ou en troisième année. Les variables قلنا عندنا 5 types de variables. Les types simples اللي تسمى entier, réel, caractère, chaîne de caractère, booléen. باش نبداو باللي type des variables. باش نديكلاريو une variable au niveau de l'algorithme. باش نديكلاريو une variable, on dresse toujours ce qu'on appelle tableau de déclaration des objets. Il s'agit d'un tableau formé par 2 lignes et 2 colonnes. Objet type nature. Les types de variables اللي عندنا. Par exemple, au niveau de l'algorithme, j'ai besoin de déclarer une variable de type entier. نعطيها اسمها الاسم اللي نحب عليه هنا x de type entier. J'ai besoin de déclarer une deuxième variable au niveau du même algorithme. Il est strictement interdit de nommer cette variable x.
Ça va? Au niveau de l'algorithme, il est strictement interdit de nommer deux variables de même nom. J'ai besoin d'une autre variable de type entier, je la nomme y par exemple. x1, x2, x3. Si j'ai besoin de déclarer une variable de type réel, au niveau du même algorithme x, y là, à éviter, c'est moi a par exemple de type réel. حسنا variable أخرى de type caractère, par exemple c de type caractère. Caractère. حاجتي chaîne de caractère des symboles là. Des symboles là. ما تنجمش تسمع par exemple a parenthèse. Ok, مرحبا بك راني. حاجتي variable أخرى, le dernier type des variables, l'avant-dernier plutôt, c'est h de type chaîne. Chaîne de caractère. Le dernier type de variable est le type booléen. Contient des valeurs vraies ou faux, par exemple, c'est b de type booléen. حاجة كبيرة، اش معناها حاجة كبيرة؟ فاتتني حاجة كبيرة. نو صافا. عسلامة مرحبا محمد. عايش ولدي. لاباس محمد لاباس. لاباس لاباس. محمد شفنا لي فاريابل عندنا 5 types de variables simples يسموا les types simples des variables. Le type entier, le type réel, le type caractère, le type chaîne de caractère et le type booléen. باش نعملوا بالياج على لي 5 types هذوما مع بعضنا تي تابتي نشوفوهم مع بعضنا وبحول الله ما تخاف من حتى شيء. اوكي نرجع للكور نتاعي. بالنسبه للديكلاراسيون دون فاريابل او نيفو دو بيتون. Déclaration de variable au niveau de Python se fait d'une manière automatique. شو معناها؟ Au niveau de l'algorithme, on dresse le tableau de déclaration des objets. Et au niveau de Python, مش Python ما يستعرفش بالكاركتير واحده واحده يا بابا. مريم واحده واحده عليا تنفسر لك كل شيء بنتي واحده واحده. نحكي au niveau de l'algorithme. انت نموت لحظه برك يا مريم عاش لي بنتي. Au niveau de l'algorithme, هذوما les 5 types des variables prédéfinies. Au niveau de l'algorithme, au niveau de l'algorithmique. Entier, réel, caractère, chaîne de caractère, booléen. Au niveau de Python, نحكيو شويه اخر. باش نديكلاري فاريابل دو تيب اونتي. نعمل اكس سميناها اكس au niveau de l'algorithmique. نعمل اكس ايجال ونحط فيها الفالور اللي انا حشتي بها. Tiens par exemple la valeur 2. Comme ça, j'ai réservé une variable de type entier, une case mémoire nommée x de type entier qui contient la valeur 2. انا لي كاز ميموار نتاعنا هذوما اللي عملناهم اسمها x حطينا فيها la valeur 2. On appelle ceci déclaration et affectation de la valeur 2 à la variable x qui est de type entier. Ça va? Ça va? Allô? Mes chers élèves, يعيشكم شويه انتراكتيفيتي. خلينا نستمتعوا مع بعضنا ان شاء الله. Bien sûr نور مرحبا مرحبا نور. Déclarer de variable في البيتون في الالغوريثميك x دو تيب اونتي ما حطيت فيها حتى فالور. الوغ كو في البيتون ديكلاراسيون نتاعها النوم نتاعها ايجال الفالور اللي انا حشتي بها. واضح مرحبا. اوكي حاجتي فاريبل دو تيب ريال ان شاء الله يا ربي. سميتها دقيقه سامحوني سميتها ما يسالش في التيديو باش نتبع مع التيديو كيف لا ميم نوتاسيون. سميتها وحطيت فيها ان شاء الله يا ربي لا فالور 1975 نوتنا في الباك في الانفو. يا غفران ميكرو مسكر على خاطر كي تحلوا كلكم لي ميكرو ان شاء الله خير ان شاء الله. فلوت افيك يا بنتي. لحظه واحده لحظه واحده عليا. لا اله الا محمد رسول الله. الميكرو ما نحلوش خاطر كي تحلوا لي ميكرو نتاعكم الكل يولي بارازيت يا بنتي. يولي بارازيت عندي انا يقلقني برشا. اون كات بوزوان تهز يدك نحل بنتي الميكرو وتقول لي اللي تحب انت تسالني اللي تحب انت وانا نفسر لك ان شاء الله. فهمتني غفران؟ غفران معايا ولا ماكش معايا؟ اوكي مرحبا بك.
العباد اللي فاهمه واحده امان. لاباس ما تخافش بنتي، لاباس ما تخافش. انور بلوتو سمحت، انور ما تخافش يا انور. قلنا ان شاء الله 1975 1975 في الانفو ان شاء الله. دو تيب ريال. علاش؟ سامحني انوار، سامحني. مرحبا بك انوار. 1975 دو تيب ريال. علاش؟ خاطر حددت فيها اون فالور دو تيب ريال. لو كان انا في البيتون استحقيت فاريابل اخرى شنو نحط فيها اون فاريابل دو تيب اونتي. يا اخي انا كملت بها فيها الفالور 1975 عملت فيها لا فالور 5. لي فالور لي ريال يسموا لي فلوتون افيك فيرغول. او جيتك يا مريم، او جيتك نفسر لك يا بنتي. égale à 5 automatiquement le type de A devient entier. معناها لهنايا انا حطيت 1975 دو تيب ريال. علاش؟ خاطر حطيت فيها اون فالور ريال. égale à 5 في نفس البروجرام في نفس الخدمه حطيت فيها égale à 5 دو تيب اونتي. هذا تيب ريال وهذا تيب اونتي. علاش تيب اونتي؟ خاطر جي افيكتي اون فالور اونتيير على فاريابل A. جو بونس سي كلير. مذبي غاليه وجيتك يا مذبي. دقيقه واحده. اوكي مهذبي تنجم تحل الميكرو نتاعك ومرحبا بك. انا حليت لك ديجا الميكرو. مهذبي غاليه تنجم تحل الميكرو نتاعك. انا حليت لك الميكرو اذا عندك سؤال، سينو جو باس خاطر انت رفعت يدك. نواصل اون كاد بزوان تنجم تكلم. مريم مسعودي. اوكي يا مريم. عسلامة يا مريم. حل الميكرو يا مريم. حليت. عسلامة مريم. مرحبا بك. مبروك الباك يا مريم. مبروك الباك. مبروك الباك. يعيشك ان شاء الله فرحه الكبيره ان شاء الله. وي يا مريم. شنو الفرق ما بين شين دو كاركتير وكاركتير؟ واحده يا مريم. مازلنا في لونتي وريال. اصبر عليا شويه برك نفسر لك. باهي. مرحبا بك. باهي نواصل. في التابلو واحده في التابلو دو كرياسيون زوبجي شنو نحطوا كان لو تيب دي فاريابل. اش معناها؟ اش عملت انا في الفيديو؟ عندي دو فاريابل دو تيب اونتي حاجتي بهم في البروغرام تاعي. عملت اكس يكغيك دو تيب اونتي. اكس يكغيك دو تيب اونتي. حاجتي فاريابل دو تيب ريال عملت دو تيب ريال. حاجتي فاريابل دو تيب كاركتير سي دو تيب كاركتير. فاريابل دو تيب شان حطيت سي هاش دو تيب شان. فاريابل دو تيب بوليان حطيت بي دو تيب بوليان. لي فالور من بعد نحطوهم في وسط البروغرام. الور كو في البايثون ولا في البيتون بالفرنسي l'affectation d'une valeur l'affectation d'une valeur تعطينا فكره على التيب دو لا فاريابل. شو معناها؟ x égale à 2 2 du type entier donc x de type entier. a égale 1975 du type réel donc a du type réel. a égale à 5 du type entier donc a du type entier. حبيت نوريك اللي انا في نفس البروغرام في البايثون الا تنجم تكون à la fois une fois entier une fois réel في نفس البروغرام. الو je pense que c'est clair. B c'est du type caractère. الكاركتير في البيتون في l'algorithmique le caractère est une variable qui contient impérativement un et un seul caractère. Qu'est-ce qu'un caractère? Un caractère, tout ce qu'on peut taper, tout ce qu'on peut écrire en tapant sur une seule touche du clavier. Je m'en qui tape sur une touche du clavier, je peux écrire A majuscule, je peux écrire B majuscule, je peux écrire jusqu'à Z majuscule. Je peux écrire aussi A minuscule, B minuscule, jusqu'à Z minuscule. Je peux écrire 0, 1, jusqu'à 9. Je peux écrire point d'exclamation. Je peux écrire parenthèse, je peux écrire plus, je peux écrire espace, je peux écrire
Dollar. Dollar. Tout ce qu'on peut écrire en tapant sur une touche du clavier, en le plaçant entre guillemets, en le plaçant entre guillemets, sera considéré comme chaîne de caractères. Plutôt comme caractère. هذه في l'algorithmique. كل حاجة تكتبها par une seule touche du clavier كي تحطها entre guillemets ولا entre apostrophe تولي caractère. Ça va? Caractère. كل حاجة entre guillemets caractère. Caractère. Etc. كل caractère, mes chers élèves, كل caractère, mes chers élèves, possède un code qui s'appelle code ASCII. Le code ASCII, شنو؟ Le code ASCII de grand A est 65. Le code ASCII de grand B est 66. Jusqu'à le code ASCII de grand Z 90. Comme vous voyez, les codes ASCII sont ordonnés. Donc, les caractères sont ordonnés dans l'ordre croissant. Puisque 65 inférieur à 66, grand A inférieur à grand B. Et par la suite, grand B inférieur à grand Z. Et ainsi de suite. Petit A, 97 et petit B, 98. 0, 48 et 1, 49. Ça va? Ça va, vous y êtes? هذا الكاركتير في الالغوريتميك. في البايثون ما عندناش كاركتير. برافو غفران، برافو انوار، برافو انوار. في البايثون ما عندناش كاركتير، مي عندنا شين دو كاركتير دو تاي 1. الشين دو كاركتير شنو هي؟ جو باس par la suite à une chaîne de caractères. الشين دو كاركتير شنو هي؟ est un ensemble. جيت كي اسلام. الشين دو كاركتير est un ensemble des caractères. شو معناها؟ عندي فاريابل انا، عندي فاريابل سميتها par exemple CH. CH égale par exemple صديقتنا اسلام. Islam, حاشاك يا اسلام bien sûr, est une chaîne de caractères affectée à la variable CH. applique حبش يتحل اما سافا فهمت اللي حبيت نسمع الحمد لله. Est-ce qu'on doit les apprendre؟ non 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 بالخدمه يا بابا، بالخدمه نستانسوا به محمد امين، بالخدمه نستانسوا به محمد امين. فهمني تويك النوسيون دو باز هذيا، وبعد بالخدمه تفهمني فاش قاعد نعمل. صافا. الشين دو كاركتير قلنا هي ان انسومبل دي كاركتير. التايم نتاعهم فاري، تنجم تحط فيها même un paragraphe. Cet ensemble de caractères forme une chaîne de caractères. نرجع للكاركتير في البايثون. الكاركتير في البايثون n'existe pas, mais il s'agit d'une chaîne de caractères de taille 1. اش معناها؟ J'affecte A à CH. Si je demande à Python d'afficher le type de CH, il va afficher string, chaîne de caractères. Ça va? Ça va? الو افو كلافي يعيشكم؟ نو. شنو اللي مش واضح انوار يعيشك؟ او نو. سافا نو وي بسو. اللي قلته تو شكون هو اللي قلته تو؟ الشين دو كاركتير هي ensemble des caractères، suite de plusieurs caractères، succession de plusieurs caractères لاصقين بعضهم. خذ اي اسم من واحد منكم انتوما حتى مام اسم ولقب، تلاصقهم لبعضهم فورم اون شين دو كاركتير. الكاركتير في البايثون ما عندناش. في البايثون هذه شين دو كاركتير. اسلام شين دو كاركتير. هذايا كاركتير نيميرو 1، كاركتير نيميرو 2، 3، 4، 5. Enfin on commence par 0. Caractère numéro 0, caractère numéro 1, 2, 3, 4. Le caractère numéro 0 est I. Le caractère numéro 1 est S. Cette suite de 5 caractères forme une chaîne. Au niveau de Python, on n'a pas une variable du type caractère. Comment faire pour avoir une variable du type caractère? On affecte à une chaîne de caractères un seul caractère. Autrement dit, on obtient une chaîne de caractères de taille 1.
qui est formé par un seul caractère. Juste pour résoudre le problème et que Python ne possède pas une variable de type caractère. Ça va؟ واضح. مرحبا بك انور. باهي نتعداو للبوليان. البوليان كيما ليتا دون لامب، يا تشعل يا طافي. البوليان في الانفورماتيك au niveau de Python et au niveau algorithmique vrai ولا faux. vrai ولا faux في البايثون true or false. برافو مريم يعطيك صح. البي j'affecte à B par exemple la valeur true avec T majuscule. Le type de la variable B est de type booléen. Si j'encadre true, je place true entre guillemets. Il s'agit d'une chaîne de caractères, car elle est placée entre guillemets. Je peux affecter aussi à la variable B la valeur false avec F majuscule. J'ai déclaré une variable booléenne qui contient la valeur faux. Ça va? Je passe. يعطيكم الصحة. مرحبا. Ok, je passe. هذوما قلنا comment déclarer les variables. مرحبا. Comment déclarer les variables au niveau de Python? Déclaration d'une variable au niveau de Python. La déclaration se fait au moment de l'affectation. Nom de la variable égale à valeur. Exemple, x égale à 5, celui x reçoit 5. X est du type entier. X égale 1975, celui x reçoit 1975, x du type réel. X égale à i, celui x reçoit i, x est du type chaîne de caractères. X égale à info, celui x reçoit info, x du type chaîne de caractères. كانت لاحظوا ما حكيناش على الكاركتير في البايثون خاطر ما عندوش تيب كاركتير. x reçoit 2 supérieur à 5. celui x reçoit faux. علاش؟ خاطر l'ordinateur évalue l'expression qui est à droite. Est-ce que 2 supérieur à 5 faux? X va avoir la valeur faux. X est du type booléen. Remarque très importante. Au niveau de l'algorithme, le type de variable est statique. Je معناها statique. نرجع على الديمونستراسيون تاعنا. ديكلاريت انا الفاريابل هذه x دو تيب اونتي. في الالغوريثم تاعي الكل ليكا او ريزولفون ان بروبليم x تقعد دو تيب اونتي ما تبدلش. Ça va? Déclarer algorithmiquement x du type entier, tout au long de notre algorithme, x reste toujours du type entier. Si j'ai besoin d'une variable réelle, je déclare une autre variable du type réel. Alors que, au niveau de Python, le type d'une variable est dynamique. type d'une variable dynamique شنو معناها؟ déclaré elle est de type réel قلنا. كي استحقيت variable اخرى de type entier au sein du même programme. J'affecte à A la valeur 5, elle devient de type entier automatiquement. وكان في البايثون نجموا نبدلوا. كان في البايثون صحيح. في الالغوريثميك لا. Est-ce que false est dominante dans and est-ce que true est dominant dans or. غفران نوصلوا لها شويه اخرى. نوصل كي نبدا باش نحكي عليهم انا لي 5 تيب بار تيب. كي ناخذ لو تيب بوليان نحكي عليهم بالديتاي يا غفران. امهلني شويه برك. تبع فيها غفران جاوبتك. امهلني شويه بركه. تو نحكي على سو كي دومينون الترو الاند ولا الار ولا الاكس ار معاهم زاد. Tout d'abord, on va commencer par le type entier. Je chauffe mon type par type, ça va? On a 5 types. Je fais mon type par type. Qu'est-ce qu'on peut faire avec ces types? Normalement, je fais une troisième année, mais c'est un petit rappel
un petit rappel يعاوننا pour rafraîchir la mémoire. اوكي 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 هذا لو تيب اونتي نتاعنا، هذا لو تيب اونتي نتاعنا وعندنا une petite application à faire ان شاء الله. Ben, on a jeté déclaration. Est-ce qu'on va parler du type tableau? مش اليوم ان شاء الله. On va le voir ان شاء الله tout au long de la formation, mais مش اليوم. اليوم j'ai consacré cette séance pour les variables واذا وفقنا ربي وخدمنا لي زابليكاسيون على لي فاريابل نتعداو ستركتور كونديسيونيل ان شاء الله. كان عاوننا ربي ان شاء الله. Les opérateurs, قلنا déclaration de type entier au niveau de l'algorithmique, on dresse le tableau de déclaration des objets. Dans le Python, le nom de la variable, j'affecte une valeur entière au nom de la variable. Les opérateurs arithmétiques applicables sur les entiers. L'addition, soustraction, multiplication, division réelle, div avec double slash au niveau de Python, mode pourcent au niveau de Python, div dans la division entière, le quotient de la division entière, mode nous donne le reste de la division entière. Puissance avec تعديون الفيشي بعد ان شاء الله تلقى في بلاتفورم ان شاء الله. double étoile هي le puissance. A double étoile B veut dire A puissance B. في الالغوريثميك ما عندناش A puissance B، في البايثون عندنا A puissance B. ايش معناها؟ A puissance quelque chose في الالغوريثميك ما عندناش، نخدموها نتعلموا ان شاء الله كيفاش نخدموها. في البايثون تكتب A double étoile B يعمل لك A puissance B. OK. Exercice 1, soit n un entier positif formé de 4 chiffres. On veut construire un entier x à partir de n, tel que le chiffre des unités de n sera le chiffre des dizaines de x. Le chiffre des dizaines de n sera le chiffre des unités de x. Le chiffre des centaines de n sera le chiffre des milliers de x. Le chiffre des milliers de n sera le chiffre des centaines de x. Écrire un algorithme d'un problème qui, étant donné un entier n, formé de 4 chiffres bien sûr, affiche l'entier x correspondant. Exemple, soit n égale à 1234, le programme affichera x égale 2143. Ça va؟ 3 دقائق للتفكير ونعملوا ريزولوشن مع بعضنا ان شاء الله ونعملوا exécution avec Python. Je vous laisse 3 minutes pour réfléchir à un algorithme solution à cet exercice. Sachant que à un exercice donné في l'informatique, il existe une infinité de solutions. ينجم احنا عندنا 27 élèves، نجم كل تلميذ يعطيني solution وانا نعطيكم solution واحده اخرى. Ça va? N'hésitez pas de proposer des solutions. On est là pour apprendre. ما تحشموش حتى اللي يغلطوا كان بروبليم هكا مع بعضنا نتعلموا ان شاء الله. 3 دقائق تفكير ونعمل ريزولوشن للاكزرسيس هذا ان شاء الله.
شباب، ايوا حاولنا والحمد لله، وفما بعض الاقتراحات يعطيهم الصحه. نعرف غلط، لا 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 الثقه بنفس مطلوبه جدا، ونعرف غلط هذه لا. تصور انا فيتور شيروجيان، انت سيونس ولا مات ولا تكنيك؟ اسلام، انت سيونس ولا مات ولا تكنيك؟ تكنيك. مرحبا بك. تصور ان شاء الله باش تطلع لنا ان شاء الله ان شاء الله ميكانيسيان تاع طيارات هكا، وما تخرج طياره لما اسلام تصح. سوا. اذا عندك دوت مشاو العباد الكل اسلام الله لا يقدر. دونك ثقه بنفس مطلوبه، ويلزم كي باش نخدموا خدمه باذن الله نخدموها صحيحه. اوني لا بور ابروندر انا نتريناو مع بعضنا ان شاء الله، وان شاء الله اللي جاي خير. نور كابري مرحبا. ريبيتي مازلنا ما شفناش نور، نخلطونا نحكيو عليها ان شاء الله. خلينا نمشيو باز با يا نور باش اصحابنا الكل يفهمونا. باهي هاي نبداو نخدموا مع بعضنا الشباب. باهي نبداو نخدموا مع بعضنا وخلينا نستمتعوا برحله العالميه. هاي بابا باش نعمل دو بارتي، بارتي لي ديمونستراسيون وبارتي للالغوريثم. بسم الله. Un algorithme, شباب, commence toujours par algorithme. Algorithme. Aïe. Algorithme. Nom de l'algorithme. Dans un exercice 1. Chaque algorithme possède l'étape début et l'étape fin. Donc, كما الخدمة نتاعي نحكيو عليها. On va inviter l'utilisateur à saisir un entier n formé de 4 chiffres. La saisie, normalement, تكون saisie contrôlée كما قالت أختنا نور. نعملوا ريبيتي جوسكا حتى يعطيني ان اونتي دو 4 شيفر. مازلنا كي بدينا، مازلنا ما خدناش ريبيتي جوسكا مع بعضنا، نحكيو عليها ان شاء الله كي نوصلوا لها. به. Comment inviter l'utilisateur à saisir un entier n سماه n هو j'affiche un petit message d'invitation, écrire entre guillemets n égale. L'ordinateur va afficher n égale juste pour inviter l'utilisateur à saisir un entier n. Cette instruction, cette commande, cet ordre est facultatif. Déjà, je vais écrire n égale. Ça va? Très bien. Par la suite, je donne un ordre à l'ordinateur de lire ce qui a écrit l'utilisateur et l'affecter à la case mémoire n, à la variable n. Soit disons, notre utilisateur a saisi la variable n, la valeur n suivante, 7K25. 7K25. Comment faire pour avoir x qui est égal 4752. اقترحت اختنا اسلام نعمل extraction des chiffres. J'extraire le chiffre des milliers, le chiffre des dizaines, le chiffre des centaines et le chiffre des unités à partir de n. Bravo. Par la suite, je forme x et je l'affiche à l'écran finalement. Comment extraire? Je vais nommer, tout d'abord, je vais nommer les variables qui vont contenir les valeurs des chiffres, des unités, des dizaines et des centaines et des milliers. Je veux nommer la valeur 7M, chiffre des milliers, la valeur 4, C, centaines, la valeur 2, D, dizaines, la valeur 5, U, unité. Par la suite, comment faire pour affecter à M la valeur 7 à partir de N. مريم يعطيك الصحة ماهيش عنده كاركتير يا بنتي. برافو أميرة. ان ديف 1000 قالت أختنا أميرة نعمل ان إيجال ان ديف 1000. n qui est égal à 7425 divisé par 1000, division entière ou bien division euclidienne, nous donne 7 et le reste 425. ما نجموش نعملوها شان دو كاركتير، نجم وبعد نحولوها دي فالور باش نجم نفورمي اكس، نجم. علاش انا من الاول قلت
À un exercice donné, il existe une infinité de solutions. برافو أميرة، وجيتك أميرة، واحدة واحدة أميرة على أصحابنا خلهم يفهمونا. باهي. في البيتون شباب il est sensible à la casse. ايش معناها؟ معناها إذا أنا بديت نخدم بفاريابل سميتها ام ماجيسكول، إذا نحكي على نفس الفاريابل هذيك نقعد بها tout le long de notre algorithme ماجيسكول. إذا أنا ديكلاريتها مينيسكول نقعد بها tout le long de Python de notre programme مينيسكول. إذا كتبت ماجيسكول وفي البروجرام بدلتها مينيسكول راني نحكي على دو فاريابل ديفيرونت. صافا؟ تفهموا فيا؟ يعطيكم الصحة. اش معناه؟ أنا جو في utiliser جو في نوتي لي فاريابل نتاعي كلهم مينيسكول باش ما نقعدش انا بعد نلوج اكس كتبتها مينيسكول ولا ماجيسكول. نجي للام نتاعنا، قالت اختنا ام رسوا جافيكت ا ام ان ديف 1000. اميره برافو يعطيك الصحه. اختنا اميره قالت نخدموا الاو، نخدموا الاو نزولها تحت رغبه اميره. الاو كيفاش نخدموها؟ قالت اختنا اميره نعمل 7425 divisé par 10. Je pars toujours d'une division entière, division euclidienne. Nous donne 742 et le reste 5. Donc n mode 10 nous donne le chiffre des unités. Astuce صغير chers élèves, أي entier peu importe formé par combien de chiffres كي نعمل المود 10 نتاعو يعطيني son chiffre des unités. أي عدد نعمل له مود 10 يعطيني son chiffre des unités. Ça va؟ يعطيكم الصحة. باهي يبقاو لي تو السونتين والديزان. السونتين j'affecte assez سي حاجتي بالسونتين. ان ديف 1000 بي ايوا ان مود 1000 سي بي ديف 1000. باهي بوي جورغانيز يعطيك الصحة. سي رسوا ان مود 1000 ديف 100. برافو. قالت اختنا رحمة، اختنا رحمة قالت ناخذ المود اللي عملناه احنا قبيله، المود مود 1000 هذه، et je divise ce reste de division par 1000 je le divise par 100 نلقى 4 et le reste 25. حاشنا ب 4 هذه كيفاش نقراها؟ en fonction de n لهنايا n qui est égal 7425 mode 1000 تعطيني 425. ce mode 1000 div 100 تعطيني 4. n mode 1000 div 100. برافو نورتو كابلي. شكون مود يا نور؟ شكون مود شنو يا نور؟ ان ديف 100 مود 10. برافو برافو صادق. صادق خليل باك تكنيك. مرحبا بك صادق. نور en commençant à partir de n mode 1000 425 تعطينا div 100 تعطيني 4 et le reste 25. دونك شنو نعمل انا لهنا؟ نعمل n mode 1000 div 100 n mode 1000 div 100 ou bien كما قالت اختنا مريم خونا صادق بلوتو n div 100 n div 100 mode 10. n div 100 تعطيني 74 مود 10 تعطيني 4. برافو صادق يعطيك صحة. حاجتنا تويكا بالدي، حاجتنا تويكا بالدي ان مود 100 ديف 10. برافو. تقول صديقتنا أميرة 7425 مود 100 divisé par 100
تلقى 74 et le reste 25. Ce reste divisé par 10 nous donne la valeur 2 et le reste 5. كيفاش تتقرا؟ n mod 100 div 10 نجيو لهنايا n mod 100 div 10. فما طرق اخرى باش نطلعها زاد راهو، ماهيش لا سوليسيون اونيك هذه. ميزو النزول تحت رغبه اختنا اميره وتجي على السوليسيون تاع اختنا اميره اكتبناها ويعطيك الصحه اميره. باهي تويكا خرجنا كل شيفر وحده. كومون فير بور فورمي اكس؟ اش معناه؟ تويكا لهنا احنا عندنا الام فيها 7 وعندنا السي فيها 4 وعندنا الدي فيها 2 وعندنا اليو فيها 5. Comment faire pour avoir x qui est égal 4752 من لست لتر MCD كيفاش يعرف اللي هما مليي سنتين؟ نو انا سميتهم يا محمد انا سميتهم MUCD. ام بور دير مليي باش كي نجي نخدم نعرفها هذيك مليي، سي سنتين، دي ديزان، unité. هذيك النوتاسيون اللي انا عملتها. برافو غفران. قالت اختنا غفران عندها اقتراح، اختنا غفران ويعطيها الصحه في الاقتراح نتاعها. قالت لك السي اللي هو سنتين مش يولي هو مليي في الاكس. دونك شنو نعملوا دي زوتر فاريابل اللي يكونوا اكس وبعد نعطوا شاكان فالور تاعها. صحيح؟ برافو اميره يعطيك صحه، برافو اكسلون ترافاي. لا دي فوا 10 ما نوافقكش يا اميره. هكاك اميره رجعت لي الفالور نتاع ان في اكس. برافو. مود باش نفهم نخمو. ما فهمتش. رحمه مش الان يا رحمه، في الاكس يا رحمه دوك. دي فوا 10 مانيش موافقك يا رحمه. ام فوا 100 سي فوا 1000 اوكي. دي فوا 10 مانيش موافقك برشا بلس يو هذيك ثبتها وكاو. لا عاد مش 50، اي 52. باهي ركزوا معايا شويه يعيشكم باش نجموا نقدموا، سينو باش ناخذوا في اكزرسيس هذايا ساهلين مع بعضنا. هاي الشباب يعيشكم ربي يخليكم. عندنا سي قلنا باش يولي هو رقم الالاف زي هكاك اون في لا سوم يا بابا. تولي 7 بلس 4 بلس 2 بلس 5 تولي عندنا 18. كي نعمل السوم تولي عندنا 18. نقدموا راني نقدموا، كان بروبليم نحب صحابنا الكل يفهموا يا راني. برافو غفران، برافو غفران. السات اللي وين موجوده يا غفران؟ برافو اميره يعطيك صحه. السي هي فيها 4 قلنا باش تولي هي لو شيفر دي ميليي دو اكس. باش تولي شيفر دي ميليي شنو نعمل لها؟ نضربها فوا 1000. شو ولي عندي؟ ولي عندي 4000. جميل. السات مش تولي هي شيفر دو سنتين، شنو نعمل لها؟ نضربها فوا 100. شو ولي عندي؟ 700. الدو مش يقعد رقم الآحاد، ما نضربوا في حد شيء. كانت حاب نضربوا فوا عامي زايده في المات تولي عندنا زايده. بروف المات يقعد يقول هذوما شنو يعملوا. اليو اللي هي شيفر دي زونيتي مش ولي هي شيفر دي ديزين، نضربها فوا 10 تولي عندي 50. كي نعمل السوم نتاعهم 700 بلس 4000 بلس 2 بلس 50 تعطيني 4552. ابري نعملوا السوم يعطيك الصحه. برافو مريم. به نخدموا هذه مع بعضنا يعطيكم الصحه وربي يفضلكم. نجي لهنايا نعمل الاكس رسوا كهو. نجموا نعمل اكس رسوا لا à une variable on affecte en un instant donné une seule
valeur ou bien le contenu d'une seule variable. À une variable, à un instant donné, on peut affecter à une variable une seule valeur ou bien le contenu d'une seule variable. Je m'en x تحط فيها c ou bien x تحط فيها m ou bien x تحط فيها u ou bien x تحط فيها d. ما تنجمش x à la fois تحط فيها c virgule m virgule u virgule d. فهمتي سنة؟ يعطيك الصح يعطيك الصح. C'est pour cette raison ضربنا fois 1000 وجمعنا fois 100 وجمعنا fois 10 وجمعنا pour avoir pour aboutir à notre résultat. Ben, نواصل. x reçoit عندنا c fois 1000 plus d reçoit plus d fois 100 plus u fois 10 plus et d متاعنا qui sera multiplié par aucune valeur. M fois 100 plutôt. M fois 100 faute de frappe. يعطيك الصح. M fois 100 plus U fois 10 plus D. يعطيكم الصحة. Ok, par la suite, on affiche le résultat à notre écran. Je donne un ordre à l'ordinateur d'afficher X. Écrire X. كمان l'algorithme تاعنا l'algorithme se termine par l'étape fin. باهي كان تلاحظوا شباب عملت ديبي وفان في نفس الالينيومون وعملت اندونتاسيون ان نوفو الينيومون بديت بيه. هذاك علاش في البايثون لازمنا نكونوا لي انستركسيون تاعنا الينيي اون لو ميم الينيومون. مش عندنا كونديسيون كارنا كتبناها. شكون هي يا رحمه؟ شكون هي كونديسيون؟ او جيتك يا رحمه لحظه باش نحرك الميكرو. عسلامة رحمه. لا سامحني عسلامة رنيم. سلام مسيو. عسلامة رنيم مرحبا بك. عايشك مسيو عايشك. برا باش نسألك مسيو اسكو نجمو نعملوها كيما الاكس هنا مش نورمالمون لازم يكون نبدا نكونفيرتيوها لشين كلهم باش نجمو نعملو كونكاتيناسيون ولا؟ هاي نجمو ام و يو و سي و دي نبدلهم شين وبعد نعمل كونكاتيناسيون. يعني الاكس هذيك تنجمو فهمت. خاطر نحنا جمعنا سي بون اي مسيو. يا رحمه يا سامحني رنيم. اي خاطر عملنا بورفو كو اللي انا تويك مازلت مريت كان لي زونتي كوم سي انتم ما قريتوش عملناه معناها. انا شفت كان لي زونتي حبيت نعمل ريزولوشن دو سو بروبليم افيك لي زونتي سولمون. مي كنت نجم وهذاك اش قلت انا في الحصه ان اكزرسيس دوني il existe une infinité de solutions. كنت نجم نحول الام شان واليو شان والسي شان والدي شان وبعد نعمل كونكاتيناسيون كما نحب انا دون لوردر اللي نحب. بعد نعمل كونكاتيناسيون كما نحبوا نعاود نرجعهم فالور نحطهم في اكس. معايا رحمه؟ معايا نور رنيم؟ اي مسيو عايشك. يعطيك الصحه مرحبا بك يعطيك الصحه. B. Après avoir présenté un algorithme solution en exercice, on dresse ce qu'on appelle tableau de déclaration des objets. Ce tableau est formé, comme je l'ai dit, par deux lignes et deux colonnes. Objet type nature. Les objets اللي عندنا شكون هما؟ عندنا ال N وال M وال U وال C وال D وال X. الكلهم دو تيب بونتين نجم نحطهم مع بعضهم. N virgule M virgule C virgule D virgule U virgule X. الكلهم دو تيب بونتين. Ça va, je pense. Y a-t-il des questions? Se compose de 4 chiffres. Rahman Shkotli, aïe, le numéro se compose de 4 chiffres. J'ai supposé au début de la résolution de cet exercice que l'utilisateur va introduire un entier formé de 4 chiffres. قال تختنا نور تكابري ربي يخليك ويخليها
نعمل ريبيتي جوسكا كي نخلط عليها نعمل سيزي كونترولي بريبيتي جوسكا كيما قالت نور مازلنا ما قريناهاش à notre niveau on suppose que l'utilisateur introduit un entier formé de 4 chiffres يعطيك صح باهي après avoir présenté un algorithme solution en exercice ماذا بينا نتعداو نشوفوا الريزولوشن نتاعو avec البايثون اوكي سافا في البايثون باش نعملوا اون سيزير لونتي مسيو نعملوش الرول نتاع ديديو لا يا مريم في نوفو بروغرام ما نعملوش الرول يا مريم اللي عداو الباك السنه هما يعملوا الرول في التديو نوفو بروغرام بلا شيرة باهي دقيقه واحده اوكي الالغوريثم هذا نتاعنا باش نخدموه ان شاء الله بالبيتون اوكي on va inviter l'utilisateur à saisir ما عادش باسكال لا ما عادش يا بابا باسكال محمد ما عادش باسكال والحمد لله ما عادش باسكال j'invite tout d'abord l'ordinateur j'invite l'utilisateur plutôt à introduire un entier n نجي هنا نعمل عملتها ماجسكول انا نواصل بها ماجسكول n ايجال قلنا في الفيديو n دو تيب اونتي شنو نعمل int هنا نديكلاري تيب de la variable input pour inviter l'utilisateur à saisir n ونعمل n ايجال كيما عملت في الالغوريثم اوكي جست شويه نهبطها شويه باش تظهر لكم الكوليك صافا n ايجال خدينا n نتاعنا et on suppose que l'utilisateur qu'on a introduit un entier formé de 4 chiffres باش نبداو نخدموا الام نتاعنا m ايجال n div 1000 div قلنا دوبل سلاش 1000 حاجتنا بالu نعمل u ايجال n مود 10 كيما خدمنا بالضبط عندنا c ايجال n مود 1000 n مود 1000 div 100 n مود 1000 div 100 حاجتنا بالدي d égale n mod 100 div 10 n mod 100 div 10 par la suite je forme x qui est égal c fois 1000 c fois 1000 plus m fois 100 m fois 100 plus u fois 10 plus d. Pour afficher quelque chose à l'écran au niveau de Python, j'utilise la commande print. Print x. Comme ça, j'affiche le résultat de notre programme. Je passe à l'exécution. اوكي ان ايجال il y a plusieurs éditeurs l'éditeur اللي نستعمل فيه يطلع لي ميساج لهنايا فما دي زيتيتور يطلع لك ميساج لوتا الريزلت يصير افيشي لوتا مي في الانبوت هكا هو يعطيني سو كومبو بوكس باش نكتب فيه لي دوني نتاعي لافيشاج يصير بعد اوكي باش نعملوا احنا قلنا 1 2 3 4 فورمي دو 4 شيفر نعمل اوكي لو ريزلت يصير افيشي دون الكونسول هي 2 1 4 3 في التابلو تيو ما نحطوش الرول تاع اوبجي لا يا غاليه ما عادش نحط الرول لي رول تنحاو الرول تنحاو ça va je pense là y a-t-il des questions à poser avant de passer à un autre exercice n'hésitez pas de poser des questions à Aïchko je suis à votre disposition إذا tout est clair يعطيكم صح
الحمد لله انوار برافو. ما عنديش حتى مزيه با دو كوا سي مون دوفوار. مرحبا مرحبا. اوكي اون باس اوت شوز. اون باس اوت شوز. يعطيكم الصحه يخليكم. نعملوا ريدكسيون لهذه صافا. دوزيام اكزرسيس. دوزيام اكزرسيس وربي يعيشكم. باش نخدموا ان شاء الله مع بعضنا. Écrire un algorithme d'un programme intitulé heure qui demande à l'utilisateur de saisir les heures et les minutes, puis détermine et affiche l'heure qu'il sera une minute plus tard. Exemple. Si l'utilisateur tape 21,59, le programme affichera dans une minute, il sera 22 heures. Notez bien, on suppose que l'utilisateur saisit une heure valide, pas besoin donc de la vérifier. ما فهمتش. Merci beaucoup pour votre temps. Aucun problème, c'est mon devoir. C'est mon devoir. مرحبا بك. سنة شنو اللي ما فهمتوش يا بنتي؟ سنة هذيك سوليسيون سي مود. اوكي. قلت كان واحد من اصحابنا اقترح الاقتراح هذايا. قلت له à une variable on ne peut affecter à un instant donné que le contenu d'une seule variable ou bien une seule valeur. ايش معناه؟ انا اكس نحب نحط فيها سي، نعمل اكس يقال سي في البايثون ولا في الالغوريثميك. حاجتي اكس يقال ام، نعمل اكس يقال ام. ما نجمش على فوا اكس نحط فيها سي اي ام اون ميم طون. ما نحبش سي يا صادق، مازلنا ما قريناهاش. مرحبا بك. سيون سوليسيون يعطيك صح. واضح برافو. واضح سنة. نحط فيها اون سول فاريابل يا بنتي. لو كونتوني دون سول فاريابل او بيان اون سول فالور. كونديسيونيل مازلنا ما قريناهاش يا ميرا. لا علاش قلت انا الانفورماتيك لو جيمناستيك دو سيرفو. هنا الابداع ما غير سي. كانت تحب فيه ستركتور كونديسيونيل نعمل ريزولوسيون افيك ستركتور كونديسيونيل. مازلنا ما قريناهاش. نحب ما غير ستركتور كونديسيونيل. vous pouvez le faire ان شاء الله. دقيقتين للتفكير ونصلح شباب. دقيقتين للتفكير ونصلح. بلوس دو في سانتيز اللي قال لي سوليسيون من غير ستركتور كونديسيونيل. نور ما سمعت صوتك الليله يا نور. الحمد لله نعرفك. حتى نحب نعمل كيف بالسوليسيون نتاعك يا نور. بلوس 2 في سانتيز بلوس 5 في سانتيز 20 devoir de contrôle numéro 1. ما لقيتش سوليسيون. كاين بسي. سيرج اوني لا بور ابروندر. نتعلموا ان شاء الله. نعلمك سوليسيون اخرى من غير سي.
انوار خذ 20 في سانتيز و 20 في كنترول. نحولهم بالمينوت ونعاودوا نقسموا. برافو عبد اللاوي. اما فات اتونسيون كي نعطيك 23 زور 59 ياخذها في الباك ان شاء الله يا بنتي. عبد القادر عبد اللاوي تيسير كي نعطيك 23 زور 59 notre ordinateur doit afficher 00. On passe à la résolution. Oui. نحب التلاميذ مرحبا بكم تدلوا باش نبدا الريزولوسيون ان شاء الله. اما تحب التلميذ مش دير لو بريمي اوبستاكل يسلم في لي ماتير الكل كبش فيهم. ما مشيتش شوف سوليسيون واحده اخرى، ما مشيتش شوف سوليسيون واحده اخرى، ما نسيبها لما نطلعها ان شاء الله. الاصرار هذا مهم جدا في الباك. في لي ماتير الكل ما تسيبش ما تسلمش، اخدموا وما تسلمش وان شاء الله فما كان الخير. اوكي مرحبا بكم. هاي ما انا قلنا قالك الوقت بعد دقيقه شي يولي. اوكي امشي كي العادة نعملوا بارتي ديمونستراسيون وبارتي للالجو. هذا اكزرسيس 2. قلنا ان الالغوريثم كومونس توجور بار الغوريثم. هيا الغوريثم قال لي سميه اور. اوكي افيك بليزير نسميه اور. Un algorithme commence par l'étape début et se termine par fin. Je نقول للutilisateur يعطيني ارديف 60. ركزوا معاه شويه ونشوفوها يا غفران. برافو بديت تمشي في الثانيه اللي نحب عليها. برافو غفران. So on va inviter l'utilisateur à saisir les heures et les minutes. Je vais désigner par H l'heure et par M les minutes. L'heure, pour inviter l'utilisateur à saisir l'heure, un petit message d'invitation qui m'a l'ada. Écrire H égale. Je donne un ordre à l'ordinateur de lire ce qu'a écrit l'utilisateur. Je peux écrire sur la même ligne, lire H. Pour inviter l'utilisateur à saisir les minutes, de même, écrire M égale. Je donne un ordre à l'ordinateur de lire M. Je pense أمورنا واضحة والحمد لله رب العالمين. نجي لهنا نعمل un petit exemple. هاي بابا. Il est par exemple 10 heures. عطانا H égale à 10. Bien sûr on suppose الأولاد أنه l'utilisateur باش يعطيني heure صحيحة. مش يعطيني par exemple heure 59 ou minute 90. وعندي minute égale à 20. 10h20. Après une minute, quelle sera l'heure? L'écran noir مش ظاهر الكتيبة. أني الكتيبة يا حنين. الكتيبة بستيريو لك مش واضحة. حنين أنوار عندها واضح. هي واضح. بكشي من البيسي نتاعك انت يا حنين. واخرج عاود ادخل يا حنين.
حنين اخرج عاود ارجع، نستناكوا كان بروبليم. شبينا وقفنا نستناو في اختنا حنين ترجع. يا حنين اسرعي كوكلي عاش بنتي. HP MCTB C+1 B C derrière. الوقت ما يجيش derrière يا بنتي. حنين سافا ولا؟ حنين كوكلي عايش بنتي كوكلي خلينا نرفعوا الوقت. فرح الوقت ما يجيش دو تيب ريال. واضح حنين؟ اوكي مرحبا بك. يا شباب العلا عطانا اور 10 ومينوت 20 اللي يعاونوني بعد دقيقة شي يولي الوقت. بعد دقيقة شي يولي الوقت يا جماعة. سبحان الله بعد دقيقة يولي 10h21. برافو نور يا صادق يولي مينوي هكاكا 10h21. برافو. شو عملنا يا جماعة؟ شو عملنا باش طلعنا الوقت 10h20 يا صادق؟ برافو لواء برافو. شو عملنا؟ قالت صديقتنا الام زدناها واحد كما قالت مريم. اجوتي كما قال محمد نزيد لك الام سبحان الله محلاها الانفورماتيك جلادور 1 بلس 1 يقرا 21. او تيان عندنا مشكله صغيره سي ام اي ماكس الور هاش وساش بلس 1 جوستومون هذيك كيفاش نعملها. لو كان الام عطاني شباب ربي يخليكم عطاني الام يقال 59 تو احنا شو عملنا؟ خذينا لك الام زدناها بلس 1 كي زدناها بلس 1 زدناها بلس 1 ولات 21 كي عطيني 59 باش نعمل بلس 1 دو ميم نفس الحكايه تولي عندي 60 في التليفون نتاعي ما عنديش في موبيلتي ما عنديش نو افيك سي نو. هاي يا شباب كومون ريزودر سو بروبليم سون utiliser لا ستركتور كونديسيونيل. قالت صاحبتنا سناء نعملوا سي انا موافق سي اون سوليسيون بارمي دوت. كومون فير باش ما نعملش سي؟ هاي يا بابا انا راجل كبير يا جماعه وانتم وسعوا بالكم علي. 60 دقيقه قداش فيها من ساعه؟ ساعه وال120 وال120 ساعتين ب 180 ب 180. اوجدك يا محمد اوجدك سبحان الله 180 3 كيف عملتوا شباب ربي يخليكم؟ لو محلاكم ولا محلاكم صح لي عندي كلام كيفكم. برافو صادق مش الديفيزيون هذيك يا صادق. دقيقه اسرى عندك اخت اخذت باك سنه ولا من الفامي؟ لا اوكي. لا نرجع سؤالي عندنا حق نعملوا اليا. ايوه قالت اختنا اسراء عندنا حق نعملوا اليا. اليا كي الاورديناتور باش يختار حاجه يا بنتي
l'ordinateur il ne va rien choisir لهنا. قال لي نعطي اوردر للاورديناتور باش يختار حاجه تو نحكي عليها كي نقدموا في الكور ان شاء الله. باهي قلنا 60 قداش فيها من دقيقه؟ قال صديقنا الصادق نعملوا 10 في 60. علاش نعملوا 10 في 60؟ باش ما تعطينيش ريزولتا ريال. اوترومون دي باش نقسم على 60. علاش نقسم على 60؟ باش نطلع قداش فيها من دقيقه، قداش فيها من ساعه بليتو. باهي نجي لل 60 هذه ربي يفضلني نقسم على 60 ديفيجن اونتيير ولا ديفيجن اوكليديان. نلقى 1 تيان وهذه زيرو. تو كي نلقى هذه وهذه زيرو اش نعملوه؟ اش نعملوا يا جماعه؟ الان هذا يا شباب وين يلزمو يمشي؟ وين يلزمو يمشي؟ للور. برافو محمد يعطيك الصحه يا بابا. يلزمو يمشي للور. باش نعملوا بلس 1 تولي لي 11 وتنرجع بعد نحكي حكايه اخرى. والزيرو تيان يرجع للمينوت. صافا ميسا معايا ولا؟ ميسا اخت ساره، ميسا اخت ساره، مش اخت ساره، مرحبا بك. 1 بلس 1 عملنا 60 60 ديف 60 باش نطلع قداش فيها من اور. لقيتها هزيتها للسوايع والريست زيرو ترجع للام تولي صفر. صافا صافا يا محلانا فوج لادور. اوكي باهي شو عملت لها هنا تويك؟ الام هذيك شو عملت لها يا جماعه؟ عملت لها ام بلس 1 ام بلس 1 هذه ام بلس 1 واللي لقيته عملت له مود 60 رجعته للام. نعمل له مود 60 ونرجعه للام. صافا صحيت يا مريم، صحيت يا مريم. محلاكم يا جماعه. دي في 60 تحكي عليها محمد تو. المود 60 واضحه شباب جو بونس. صافا الو يا وليدي جاوبوني عايشكم. صافا ولا؟ يعطيكم الصحه. به نجيو للأور تو. الأور حطينا فيها يا جماعه؟ الأور القديمه هذه، الأور القديمه اللي في وسطها، الأور القديم بلس الان هذا باش نبدل الكولور باش تبدا واضحه. بلس الان هذا والان هذاك منين جبناه؟ هو لو ريزولتا دو لا ديفيزيون اوكليديان دو 60 بار 60 و 60 هذه منين جبناها؟ 1 بلس 1. محلاها لانفو. برافو محمد برافو. من اللي نعملوا لهنايا ام بلس 1 ديف 60. صافا صافا الو يعطيكم الصحه. يا شير زيلاف محلاكم سيريوزمون محلاكم. انا مستمتع معاكم شباب. لنفترض شباب عطاني الام 59 والأور 23. ايوا جينا هاش تو 1 بلس 1 60 مود 60 رجعت زيرو للام، رجعت زيرو للام ودي في 60 مش تمشي للهاش. ولات لي مشكله صغيره لهنا. بلس 1 tiens 23 بلس 1 تولي 24. جامي افيشي بار نوتر بورتابل. تو مود 60 تمشي للهاش. كي نعملوا 24 مود 60 تعطيني 24. مريم 24 مود 60 تعطيني 24. برافو محمد برافو محمد. برافو مريم برافو مريم. يا بابا 24 هذيك يا جماعه اليوم قداش فيه من ساعه؟ فيه 24 و 48 و 48 اور فورم 2 جور و 72 et ainsi de suite. شنو نعمل انا؟ نقسمها على 24.
نلقى 1 et le reste 0. Est-ce que le reste يرجع للهاش ولا le résultat de la division؟ أي le résultat de la division ولا le reste 0. الزيرو هذه مش يرجع للهاش. تيان شو عملنا ماله؟ الهاش القديمة بلس الان اللي هو 1 بلس 1 ديف 60 لو تو الريزلت نتاعنا مود 24. لو ريست معناها هذا الكل ليكا باش نعمل له انا مود 24. كان عملنا بالسير رانا ارتحنا. نعرف كلام ذا ايش يقبلوا فم خاخته. كان عملنا بالسير رانا ارتحنا وبلاش مشاكل. اي نو. بين نحب الجنجيل ما غير سي اللي مازلت ما قريت لكمش وتو نقراوها ونستمتعوا معاها ان شاء الله ونعملوا لي زيكزارسيس نتاعها. يا شباب تويك عندي مشكله صغيره. نعمل الام لا لو كان عطاني 10 و 20 اسكو السوليسيون هذوما اللي عملتهم تمشي صحيحه ولا غلط؟ نجرب. 20 بلس 1 21 21 مود 60 21 divisé par 60 égale à 0 et le reste 21. Tiens, je vais te me régler. Ça va? Même si j'ai pas eu au niveau de M 60, 20 plus 1 nous donne 21 mode 60 nous donne 21. خدمتنا me régler les minutes صح. Ça va? Ça va? الو يعيشكم تعبتوا؟ صعيب الاكزرسيس. صعيب الاكزرسيس. سافا يعيشكم الله يخليكم الله يخليكم. تويك عندي انا اقتراح جميل جدا. فندرة تذكر ترسى زيرو يا خليل يا صادق. اذا ام 59 الام رجعت زيرو واذا الهاش 23 والام 59 هكا الهاش رجعت زيرو زوز رجعوا زيرو زيرو زيرو. فهمتي صادق ولا؟ صادق خليل جو بونس نعرفك يا صادق. تروزيام تي 5 جو بونس هكا. مرحبا بك صادق مرحبا بك. صادق المشاغب اوكي. مرحبا بك صادق. باهي عندي اون كيستيون. نبدا بالام الاولى ولا بالهاش الاولى في الالغوريثم نتاعي. ما خذينا الهاش وخذينا الام. مش نحسب الام ونحسب الهاش. نبدا بالام الاولى ولا بالهاش الاولى؟ قالوا اصدقائنا نبدا بالام. يعطيكم الصحه الله يخليكم. باهي خليكم معايا شويه برك. لنفترض عندي الفالور هذه الام فيها 59 كاز ميموار فيها 59 وعندي الام بار اكزومبل الام فيها 21. لو كان نبدا بالام الاولى ام reçoit 1 plus 1 1 plus 1 تولي 60 60 مود 60 تولي زيرو. صح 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 برافو مروان. باش نتعدى بعد نحسب الهاش اللي كاتبها 1 بلس 1 ديف 60 هذيك بالاخضر. الام فيها زيرو خاطر خذيت الفالور الجديده صحيت رانيم خاطر خذيت الفالور الجديده ولات فيها 1 بلس 1 ولات فيها 1 1 ديف 60 0 0 plus h 21 21 moins 24 21. Au lieu d'ajouter une minute, j'ai retranché 59 minutes de m. Ça va? Pourvu que l'expression de h est en fonction de m. Donc يلزمني نخدم الهاش هي الاولى. نخدم الهاش الاولى وبعد نخدم الام. Ça va? Ça va? يعطيكم الصحة. باهي. نرجعوا لهنا. نخدموا الهاش نتاعنا هي الأولى. هاش reçoit هاش بلس ام
plus 1 div 60 مود 24. لازم ديما ناخذوا دي زيكزامبل. هذيك باش نفهموا الاكزرسيس يا راني، باش نفهموا الاكزرسيس علشان نعمل ديمونستراسيون على جنب باش نفهم انا دو كوا ساجيتيل وشنو المطلوب في الخدمه نتاعي الكل. فهمتني راني ولا؟ صافي. وبالخدمه تو نستانسوا يا راني، ما تخافش بالخدمه تو نستانسوا. محمد شوري مش كيف يا بابا. محمد حمزه ما فهمتكش يا بابا، شنو اللي مش كيف؟ لا مش كيف يا حمزه. علاش مش كيف؟ خاطر ليكسبرسيون دو هاش ديبون دو ام، ديبون دو لا فالور دو ام. دونك نخلي الفالور دو ام، نخدم بها وبعد نبدلها، مش نبدلها وبعد نخدم بها بالفالور الجديده. كي شفنا لهنا في الاكزامبل نتاعنا اللي انا عملته، كي بديت لهنا بالام، الام تبدلت رجعت صفر. كي تعديت تخدم بليتو هذه هاش، تعديت نخدم في الهاش خذيت الفالور دو ام اللي هو صفر، الفالور الجديده نتاع ام، مش القديمه، مش لونسيان فالور دو ام. معايا محمد ولا؟ مرحبا ولدي، مرحبا بك. نرجو لهنا، نرجو نخدموا على الواحد هنا، نرجو للام هذه، الام رسوا m plus 1 mode 60. L'affichage de résultat. Écrire hash. Je نعمل sous forme digitale شباب كيما البورتابل نتاعنا. Virgule m. يكتب لي الهاش avec deux points séparés par deux points ويكتب الكونتوني دو m. كملنا الالغوريثم نتاعنا نعملوا fin. Par la suite, on dresse le tableau de déclaration des objets formé par deux lignes et deux colonnes. Objet type nature. Les deux objets les عندي H et M de type entier. Y a-t-il des questions à poser avant de passer à l'implémentation avec Python? مرحبا يعيشكم يخليكم. N'hésitez pas à poser des questions شباب. راهو إذا فهمنا ستركتور دو دوني بالباهي بحول الله السميع العليم ما نتعطلوش في الخدمة كي نقدم في الكور. حضرت إن شاء الله بوليكوب كامل للبروجرام الصيف الكل إن شاء الله، ربي يعاوننا ويقدرنا ونوصلوا للنيفو اللي أنا نحب عليه. الحصة الأولى جو اون تري بون امبريسيون افيك فو، يعطيكم الصحة. أبدعتوا في الخدمة ماشية كيما نحب أنا. باهي نرجع لهنايا. بروجرام عام كامل صعيب شوية، أما باش نعملوا خطوة مهمة جدا في البروجرام الكل. باش نبداو في لي لوسون دو باك ان شاء الله. ان شاء الله باش نبداو. يلزمنا نقدموا نحاولوا نمشيو اسرع شويه من هكا باش تمشي الامور خير من هكا شويه. الحصه الاولى جو يعطيكم الصحه، بالحق استمتعت معكم، خدمتوا بالباهي، مشيت الحصه صافا. ان شاء الله اللي يجي خير، ان شاء الله يجي خير. نستانسوا بعضنا، تستانسوا بطريقتي كيفاش نخدم، وان شاء الله اللي يجي خير. باهي قلنا هاش دو تيب اونتيي، نعمل هاش تنعملها مينسكول وفيك بارك الله، مرحبا بك. نعمل هاش ايجال il s'agit d'une variable de type entier int input hash égal ça va. ونعمل de même pour m égale int input m égal. انا هم دروس الباك. انت الاولى هاي، انت الاولى نديك انت مش ان فوت فراب. انت input m égal
انبورها شايف فوتو فراب. انت الاولى يعطيك الصحه يعطيك الصحه. دروس الباك نحكي عليهم بعد يا بنتي لحظه برك. به عملت ام ماجسكول خلينا نعملها مينيسكول باش تبدا البروجرام كامل كيف كيف. اوكي ما قلنا باش نعملوا الهاش الاولى نجي نعمل هاش ايغال بارونتيز هاش بلس ام بلس 1 div 10 div 60 1 plus 1 div 60 mode 24. Ok. Mode 24. Ça va? On a m égale m plus 1 mode 60. Mode 60. نور عملتها minuscule ça y est. باهي. Pour afficher quelque chose qu'on a print h virgule 2 points virgule m. Ça va خدمتنا مريقلة أمورنا نورمالمون واضحة. اوكي h égale 21h 21h والام égale نقولوا احنا 36 minutes. Print et non pas print. ها سي مروان تاب ولا يعمل برينت. اوكي مروان تاب يا جماعه. يعطيك الصحه ميس يعطيك الصحه ميس. برافو غفران يعطيكم الصحه. انا عاود هاش قال 21 tu peux m'expliquer une autre fois la correction de l'exercice algorithme. ما فهمت سؤالك يا مريم. فسر لك بيان سور ما عنديش حتى مزيه اما شنو سؤالك ما فهمتوش يا بنتي. مريم مريم يا مريم جاوبني. مريم مسعودي. هي الكل نعاود اكزرسيس كل مريم. تدلل مريم بيجوز نعمل اكزيكسيون ونرجع لك ان شاء الله. الأور 21h الأور 21h. اوكي بون نعمل اكزيكسيون دقيقة بركة. تبلوك البي سي لحظة بركة. اكزيكوتي ستوبي لو ديبوغاج. دقيقة واحدة شي سوف ما عادش تمشي. كاين جيتك فيشي نوفو. أي حاجة دقيقة واحدة سينو باش نعاودو الاكزرسيس. اوكي ستوبي لو ديبوغاج محبش يقف. هادي ستوبي هاديك ربي خلينا نخدمو على روحنا. صافا كان بروبليم. لحظة بركة نعاودو.
اوكي رجعنا نخدموا على رواحنا الحمد لله. قلنا اور 21 نعمل اوكي. مينوت نقولوا احنا 40 اوكي. الى افيشي لهنايا 21 41. شوفوا فيا يا شباب صافا. نعاود اكزيكسيون مره اخرى. في الاكزيكسيون الاولاد ماذا بينا نشوفوا لي زيكزامبل الكل لي كا بوسيبل الكل. 21 59 يطلع 22 هكا زيرو. نعاود اكزيكسيون مره اخرى. مازلنا لو ديرني كا اللي هي مينوي 23 59 يرجع 00. صافا لو كونتي بون. صافا غفران ولا ليك روح بس. غفران لاباس ولا خلطت على الاكزيكسيون صافا ولا؟ برافو يعطينا الصحة. برافو فرح. غفران نعاود الاكزيكسيون ولا صافا؟ غفران شنو تي بي باك انفو باش نعديوه بيتون. اما مازالوا ما قالوش اوفيسيالمون. هاي مازال اوفيسيالمون ما ظهر حتى شيء. اما نورمالمون بورفيو كو دوزيام تروازيام قرينا بيتون باش نعديو بيتون بيان سور باسكو ما عادش خاطر. طيب غفران صافا ولا؟ غفران جاوبني هذيك ربي خلينا نتعد. اون باس. غفران صافا ما نجاوبش السكوت علامة الرضا. اون باس. باهي صديقتنا سالتني قالت لي ما فهمتش. مريم مسعودي شنو سؤالك يا مريم؟ خلينا نفسر لك. وي مريم. يا مريم هذيك ربي يجاوبني خلينا نتعد. اي نورمالمون تهبطوا لكم في البلاتفورم ان شاء الله يسرى. اوكي مريم. مريم فهمت اللي باش قلنا يعطينا لور ويعطينا المينوت. يعطينا لور ويعطينا المينوت ونقولوا بعد دقيقه لور قد يولي. خذينا لور والمينوت عملنا انفيتاسيون لوتيليزاتور باش يعطيني لور وانفيتاسيون لو ميم يوتيليزاتور يعطيني المينوت. وجيت لهنا خذيت دي زيكزامبل خذيت نخدم عليهم. خذيت اور ايكال 10 ومينوت ايكال 20. Après une minute, il sera 10h 21 minutes. كيفاش طلعتها؟ 20 زدناها واحد. جميل. 20 زدناها واحد ولات 21. امورنا واضحه والحمد لله. خذينا لو كا عندنا كا بارتيكولي و ام ايكال 59. ام ايكال 59 كي تزيد 1 تولي 60. في التليفون نتاعنا ولا في البيسي نتاعنا ولا في المناقل ديجيتال يستحيل يفيشي 60 مينوت مش عاديه للسوايع. قلنا لور قداش فيها من مينوت؟ فيها 60 و 12 120. كيفاش نطلع انا اذا عندي المينوت نحب نطلع قداش فيها من ساعه؟ جو ديفيز لو مينوت بار 60. دونك m plus 1 qui est égal à 60 avec une division entière div 60 تعطيني 1. قلنا الان هذاك مشوا لي ساعه باش يتعدى للور والزيرو لو ريست دو لا ديفيزيون باش يتعدى للام باش تولي زيرو. شو عملنا لهنا؟ m reçoit m plus 1 مود 60 رجعت الام زيرو والام بلس 1 ديف 60 هذيك زدتها للهاش القديم. تبع فيها مريم صافا؟ مريم تبع فيها ولا؟ صافي. قعد لي ان كا بارتيكولي في لي زور يا مريم. قلنا لو كان عطانا
الام 59 والار 23. 59 بلس 1 60. 60 مود 60 ترجع الام 0، الام ترجع 0، والان هذاك ديف 60 الان هذاك باش يزيد للهاش، شو تولي 23 بلس 1 اللي نفسها هاش القديمه بلس 1 بلس 1 ديف 60، ولا كي 24 في التليفون في الموقاله في البي سي ما عندناش 24 اور زي ما ترجع 0. كيفاش نرجعها 0؟ ال 24 اور هذيك ولات نهار، ونهار قداش فيه من ساعه؟ فيه 24 اور. جو ديفيز 24 بار 24 j'obtiens 1، هذا ان جور. 24 مود 24 0، مش تمشي للهاش باش الهاش ترجع 0. صافا؟ شو عملنا؟ الان بلس 1 ديف 60 هذيك الانترنه بلس هاش القديمه انيسيال اللي عطانا اليوتيليزاتور مود 24 pour ne pas dépasser 24 heures في التليفون نتاعك. بدينا بالهاش في الالغوريثم، بدينا بالهاش علاش؟ خاطر ليكريتور نتاع الهاش en fonction de m, en fonction de la valeur de m. Tout dépend de la valeur de m. Je ne change pas la valeur de m وبعد يخدم لي الهاش بالفالور الجديده نتاع m. دونك نخدم الهاش بالفالور القديمه نتاع m وبعد نبدل الام اذا هي باش تتبدل. هذاك علاش انا بديت بالهاش وبعد بالام. Ça va? Je pense c'est clair مريم ولا؟ Ça va. يعطيك الصحة. L'exécution, je pense, مريقلة. Merci à votre assistance. À la prochaine fois. ونلتقانا إن شاء الله الأسبوع القادم. باش نعملوا 2 séances par semaine إن شاء الله. ترى بوبليكاسيون نتاع السيري نتاعنا اللي نخدموا بها. يعيشك. البوبليكاسيون نتاع السيري نتاعنا اللي نخدموا بها. ترى عندنا بوبليكاسيون في البلاتفورم. مسيو تنجم تعطينا اسمك. أي بيان سور افيك بليزير. هاني نور تعرفني وصادق يعرف. هو اسمي يا بنتي. اون فيليغران اسمي موجود. مروان جنان. ولهنايا بروف مروان جنان هاي الفوق. ابعث لنا على اللي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. لا مش على الميل، نحطها في البلاتفورم انت اللي شارجيها يا انوار. ميرسي مسيو بربي انصحني انا ما قريت شيء ينفو تروازيام دونك بديت من الاول كيفاش نعمل بشرة ترابي. محمد جو بونس اللي نعملوا فيه تو سبعة. حاول تعاود ليزيكزارسيس هذوما بتاعنا ولا باس يا بابا، كانت بزوان تمشي الامور بشويه بشويه تمشي الامور. ما تخافش يا بابا ما تخافش، ماهيش صعيبه يا محمد ما تخافش يا بابا. ميرسي دو فوتر اسيستونس، يعطيكم الصحه. استمتعت معكم الليله. برافو، بون كونتينياسيون، والى اللقاء ان شاء الله. تصبحوا على خير.